الله. انتم مرحبا بكم اللي راكم تفكرتونا هذه خطره ولا زوج، الله يكثر خيركم. وحنا راك تشوف كيما راها رات عينك، الجفاف داي منا طرف، قلت السكن داي منا طرف، قلت الطريق داي منا طرف. ايا ورانا صابرين باللي طاح الله، بصح قال لك رجال برجال وجنب الله. حنا ما نجموش وكان ما تعاوناش دولتنا ولا الناس تتفق وتعاون، تكون الناس متعاونة، ولا حتى فارس ما يدير اجاجه. نطلبوا منهم يشوفوا فينا كما راهم يعاونونا وصاي. انتم في الماء كيفاش راكم ديروا؟ هل اللي عنده تركتور راه يسقي في تركتوره، واللي ما عندهش ثاني راه كيما انا واحد من الناس بقى الجيران يدعموا فيا بالبركة. اللي يسقاش فاياش كي كذاك واحد يجيب لي 4 قناطر، واحد 3، واحد المالح والحلو. رانا نروحوا لصامور من مثلا نلصق مع اصحاب الكوامن، نسقوا ثاني 5 كباده 6 كيما راك تشوف، بهاد الصغار ذو. اثر عليكم انتم هذا؟ مأثر علينا، وال village بعيد علينا باش نروحوا ونجوا، كون ما يكونش عندك ركبه ما تنجمش. البز منك نروحوا يقراو حتى القرية تاع مالونغا ويجوا ثاني، راهم يروحوا حتى l'usine. عادوا قبل لا يديروا لنا يجيهم ال bus هنا عاد l'usine كانوا يروحوا منا على كرعيهم. ومن بعد شوية جاب ربي راه شوية قرب ال bus راه يجي يديهم هنا عند l'usine، وين ما لحقت الطريق راه يقارئهم. الجفاف اثر على المساحة الخضراء هنا. ها الجفاف راك تشوف فيها كي راه دايرة، راه مأثر عليها في 4 سنين، السنة 4 سنين كل عام راه يجينا الجفاف فيها. تجي واحد شوية كيما هاك في المشتى، ومن بعد يجي في عقابها الجفاف كيما هاك اللي كاين اللي ينبت شوية عشب يرجع يحرق. العام يدور اللي عنده شناجه 5 شياه ولا 10 ولا العام يدور هو يألف فيهم كيفاه كيف العائلة نتاعه، يصرف من هاك يصرف من هاك. المدخول هنا الخدمة ياك تشوف فيها قليله ما كانش. صح حسيا ما كانش. حنا رانا قايم المال حسيا اللي كاش حاسي محفور قديم راه مالح ما كانش فيه، ما يصلحش للشراب كاع. غير اللي كاش واحد كاع اللي حاسين خاد منها بالصوندا ولا خاد منها مليح، وما تاع 6 مترات و7 دوك كاع ملح ما تشربه لا زايدة لا بنادم لا حتى حي. غير كي السبخه وصل. او حزينة راه محفور في 10 سنين و 12 عام راه ما كانش كاع اللي قربه. هيا وهذه هي. انت كنت تقول لي على واحد المثل.